يا ترى ممكن احمل اصوات زي اللي انا بحطها في الفيديوهات دي بشكل مجاني منين؟ كل اللي مطلوب منك تعمله انك تدخل على الموقع التاني اللي كلنا عارفين اسمه بس مش ينفع نقوله، الموقع الاحمر ده، وتكتب اسم الصوت اللي انت عايزه وبعدها تكتب ساوند افكت. مثلا انا عايز صوت كاميرا شوت فهكتب كاميرا شوت ساوند افكت، هيفتح لي الصوت. طب احمل بقى الصوت اللي اتفتح لي ده ازاي؟ هاجي بعد اسم الموقع وقبل كلمه دوت كوم هكتب بي فور بن اللي انت شايفها قدامك على الشاشه دلوقتي دي، هيحولك على موقع تاني في الفيديو بتاعك اللي انت فتحته ده، تقدر تحمله بكل الجودات بتاعته، وكمان تقدر تحوله MP3 من خلال انك تدوس على كلمه MP3 وتكتب او تدوس على داونلود، هيحمل لك الملف بتاعك صوت عادي جدا وتقدر تضيفه لاي ملف انت عايزه. بيس. فدلوقتي انت ممكن تسال نفسك سؤال،